فيك. كل مبروك خويا العزيز. ميرسي، بارك الله فيك. ربي يجعلنا هديه، وان شاء الله يرفد علينا ربي البلاء. ان شاء الله. مدام، واش راكي؟ ما شاء الله، ما شاء الله. خونا، كل شيء مبروك. سميناها على بالك اندلسيه. اندلسيه، ربي يبارك. وكان حاجة مليحة عندها طفله هذه تربحت كل اسبوع في مدة كل حياتها، عندها اسبوع في السنة vacances معنا. ما شاء الله، ما شاء الله، ربي يبارك. Voilà le père. Voilà. بركة عليك. Une semaine de vacances toute sa vie. Elle a une année de بركة عليك خويا. ما شاء الله، ربي يبارك. يحفظك. البركة مدام. Merci frère، ربي. ان شاء الله بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. Avec votre avec.